أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله أكبر. سبحان الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. اللهم زد فضل. سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
هو الرحمن والله الذي لا الملك القدوس السلام سبحان الله عما سبحان اللہ کیا کہنا سبحان الله عما يشركون والله الخالق المالك المصور والله الخالق المالك المصور له يسبح له ما في السماوات وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا بسم سبحان اللہ
سبحان الله. إذا جاء الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم.